الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية مولانا ومقتدانا وأمير المؤمنين وأولاده المعصومين عليهم أفضل صلوات المصلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيد المطهر والإمام المزفر والشجاع الغزنفر أبي شبير وشبر قاسم طوبى وصغر العنزاء البتين الأشجاع المكين وولي الدين الوالي الولي الحاكم بالنص الجلي السيد الرزي ليس بني غالب ومظهر النجائب ومظهر الغرائب والشعب الصاغر نقطة دائرة المطالب أسد الله الغالب غالب كل غالب ومطلوب كل طالب صاحب مفاخر والمناقب إمام المشارق والمغارب مولانا ومولى الكونين الإمام أبا الحسنين أمير المؤمنين ويعسوب الدين وقائد غر المحجلين ولي الله عين الله نور الله وجه الله وزن الله باب الله سيف الله قدرة الله غيرة الله آية الله الكبرى علي بن أبي طالب